Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, bonjour. Donc, bienvenue pour cette 8e séance donc, du module 7, langue et terminologie économique 1, dans laquelle nous allons continuer la présentation des causes théoriques du sous-développement, c'est-à-dire le deuxième chapitre du programme de ce semestre, dans lequel nous allons exposer donc les indicateurs démographiques ou les principaux indicateurs démographiques. Donc le contenu donc, de cette séance, c'est toujours dans le chapitre 1 le chapitre 2, les causes théoriques du sous-développement. Nous allons continuer le contenu de l'axe 1, l'axe principal 1, à travers la présentation donc, des principaux indicateurs démographiques. إذا مضمون هذه الحصة الثامنة هو تتمة الفصل الثاني حول الأسباب النظرية للتخلف، وبالضبط تتمة مضامين المحور الرئيسي الأول حول الانفجار الديموغرافي، والتي سنقدم من خلالها مضمون النقطة الأولى أهم المؤشرات الديموغرافية. لماذا؟ لسبب بسيط، هو أننا تحدثنا خلال الحصة الماضية عن الانفجار الديموغرافي والتخوف الذي تعاني منه دول العالم المتقدم فيما يتعلق بالجانب المرتبط بالسكان العالم المتخلف، ثم قدمنا بعض النصوص أو مقتطفات من بعض النصوص التي تتحدث أو تعبر عن هذا التخوف فيما يتعلق بالساكنة المرتفعة للعالم الثالث. والآن سنقدم المؤشرات الديموغرافية التي يتم الاعتماد عليها للحديث أو للحسم والقول بأن منطقة معينة أو جهة معينة أو بلد معين يعاني من الانفجار الديموغرافي أو لا. إذا فيما يتعلق بهذه المؤشرات، يعتمد الباحثون المختصون في دراسة السكان سواء في مجال علم الديموغرافيا أو في إطار تخصص جغرافية السكان على العديد من المؤشرات الديموغرافية الرئيسية، لكننا في هذا المحور سنتناول فقط البعض منها، لأن ما يهمنا أساسا في هذا الإطار هو العلاقة الموجودة بين الانفجار الديموغرافي وظاهرة التخلف، أو العلاقة الجدلية بين النمو السكاني والنمو الاقتصادي، والتي كانت كما أشرت إلى ذلك في الحصة الماضية سببا رئيسيا في بناء العديد من النظريات السكانية، والتي ستكون محور بعض المحاضرات مستقبلا. إذن من بين هذه المؤشرات هناك معدل الولادات، معدل الوفيات، معدل الخصوبة، معدل النمو الديموغرافي وما إلى ذلك من المؤشرات، والتي يتم حسابها اعتمادا على مجموعة من القواعد كما هو مبين في الجدول الذي تتوفرون عليه في المحاضرات التي سبق أن تم وضعه رهن أو التي سبق أن تم وضعها رهن إشارتكم. إذن هناك معدل، هذا الجدول يعطينا أولا معدل الولادات. طريقة الحساب هو عدد المواليد الأحياء في السنة على عدد السكان في السنة مضروب في 1000.
دونك يجب اعتماد الحيطة والحذر فيما يتعلق بهذه النسب، فهي غالبا ما تتم حسابها بالنسب الألفية ويتم تحويلها إلى النسب المئوية، باعتبار أن العديد من الكتب أو المقالات التي تتناول أو تعتمد هذه المؤشرات الديموغرافية غالبا ما تعطي أو يعطي فيها الباحثون النسب بالنسب المئوية، لكن طريقة الحساب الأصلية تتم عبر حساب النسب الألفية بالطريقة المبينة في الجدول أمامكم. إذا معدل الولادات عدد المواليد الأحياء في سنة معينة على عدد السكان في السنة المعنية. لماذا نتحدث عن عدد المواليد الأحياء؟ لأن في بعض الأحيان تكون عدد مجموعة من الولادات في سنة معينة، لكن تلك الولادات لا تكتمل السنة الأولى من الميلاد ديالها، وبالتالي يتم حسابها في مؤشر آخر سنتحدث عنه بعد قليل. Donc ça c'est le taux de mortalité, pardon, le taux de natalité. Donc معدل الولادات le taux de natalité. المعدل الثاني الأكثر استعمالا هو معدل الوفيات، le taux de mortalité. Le taux de mortalité عدد الوفيات في السنة على عدد السكان في السنة، نفس السنة. إذا خدينا سنة 2010 عدد الوفيات في 2010 على عدد الوفيات في على عدد السكان في 2010 تعطينا رقم، يتم ضرب هذا الرقم في نسبة في 1000 ونحصل على النسبة الألفية، وبإمكاننا تحويلها إلى النسب المئوية. معدل أو المؤشر الثالث معدل وفيات الأطفال، le taux de mortalité infantile. دونك هنا نتحدث بالدرجة الأولى بصغار السن، وهو كما سبق أن تحدثنا عن ذلك خلال الحصص التي قدمنا فيها معايير التصنيف المعتمدة من طرف البنك الدولي ومن طرف هيئة الأمم المتحدة، تعتمد هذا المعدل، وكذلك المعدل مؤشر التنمية البشرية يعتمد على هذا المعدل، معدل وفيات الأطفال، للأسباب التي سبق شرحتها خلال تلك الحصص. لماذا؟ لأن باش ما كان معدل وفيات الأطفال مرتفع في بلد معين إلا وكيدل على أن هناك غياب لوسائل العلاج، هناك غياب للبنية التحتية الصحية، هناك غياب للولوج نحو هذه الخدمات الصحية. كيف يتم حساب هذا المعدل؟ هو عدد الأطفال المتوفون في أقل من سنة في سنة معينة. هو ما أشرت إليه قبل قليل، مجموعة من الأطفال اللي تولدوا في سنة 2010 مثلا واللي ما كملوش السنة، ما كملوش في حياتهم سنة، يعني تولد في جونفيي ومات في جونفيي، ولا تولد في جونفيي ومات في افريل ولا في مي ولا في ديسمبر إلا ما كملش سنة. دونك نأخذ عدد الأطفال المتوفون في أقل من سنة من العمر ديالهم، ما كملوش سنة، تنقسموه على عدد المواليد في السنة، مجموع الولادات في السنة معينة. الحصيلة تنضربوها في 1000 تعطينا معدل بالنسبة الألفية، ونقوم بتحويله إلى النسب المئوية. معدل الخصوبة، le taux de fécondité qui a été utilisé tout à l'heure de la part des deux auteurs dans les extraits que nous avons exposés dans la séance dernière. معدل الخصوبة هو ماذا؟ هو مؤشر يعطينا
معدل عدد الأطفال لكل امرأة في سن الإنجاب كمعدل. معدل عدد الأطفال لكل امرأة في سن الإنجاب بين 15 و 45 سنة. تكون اختلافات ولكن على العموم بين 15 و 45 سنة. لذلك في بعض الأحيان تلقاو فواصل، شيء طبيعي لأن الأمر يتعلق بمعدل. تلقاو في بلد معين 2.3 ولا 1.8. يعني ماذا؟ يعني أن النساء اللي في سن الإنجاب في هذاك البلد إذا خدينا عدد الأطفال وقسمناه عليهم تيعطينا 1.8، يعني أقل من طفلين لكل امرأة في سن الإنجاب. شيء طبيعي باش تكون الفصيلة. مجموعة من الطلبة يطرحون الأسئلة خلال المحاضرات الحضورية، كيف أستاذ كيف فاصلة 8 ولا فاصلة 3 ولا فاصلة 2؟ الأمر سهل لأن الأمر يتعلق بمتوسط بمعدل، وبالتالي عندما نقوم بحساب المعدلات فشيء طبيعي أن تكون لدينا إحصائيات بفواصل في بعض الأحيان. إذا كيف يتم حساب هذا المعدل الخصوبة؟ هو عدد قلت المواليد الأحياء في السنة تنقسموه على عدد السنة النساء بين 15 و 49 سنة. تكون اختلافات بعض الأحيان بين المؤسسات، واش 45 واش 49 وما إلى ذلك. إذا هنا الحصيلة تنضربوها في الألف تنحصلوا على المعدل بالنسبة الألفية، ونقوم مرة أخرى بالتحويل ديالو إلى النسب الألفية، النسب المئوية عفوا. معدل النمو السكاني لو تو d'accroissement démographique سي عدد المواليد. هذا المعدل تتحسب بجوج طرق بطريقتين مختلفتين. الأولى هو عدد المواليد ناقص عدد الوفيات في سنة معينة على عدد السكان خلال تلك السنة، وبالتالي تنحصلوا على عدد يتم ضربه في 1000 ونحصل على النسبة الألفية ويتم تحويلها إلى النسبة المئوية. معدل النمو السكاني كذلك يحسب بطريقة أخرى. ملي تنطفروا على معدل تاع الولادات وعندنا معدل الوفيات تنحسبوه اوتوماتيكيا، تنقولوا لو تو داكرواسمون ديموغرافيك ايتيغال لو تو دو ناتاليتي موان لو تو دو مورتاليتي، معدل الولادات ناقص معدل الوفيات، لان سابقا تم الحساب ديالو وبالتالي تنحسبوه بطريقه اوتوماتيكيه. دونك هذه هي القواعد العامه المستعمله في حساب هذه المؤشرات الديموغرافيه. هذا الشيء اللي قلت قبل قليل، الامر لا يتعلق بكل المؤشرات ولكن بعض المؤشرات فقط. عطينا احنا البعض لان ماشي هذه المؤشرات اللي كتهمنا بالدرجه الاولى. اللي كيهمنا احنا هو العلاقه بين الانفجار الديموغرافي والموارد او التنميه او التخلف، وبالتالي لكن من جهه اخرى لا يمكن أن نتحدث عن انفجار ديموغرافي في منطقة معينة دون أن تكون لدى الطالب فكرة عن المؤشرات التي يتم الاعتماد عليها لحساب تلك المؤشرات، وكذلك كيفية استعمال هذه المؤشرات على مستوى التحليل للوصول إلى نتيجة تؤكد وجود انفجار ديموغرافي من عدمه. Donc là c'est les mêmes, c'est un tableau donc en français, donc les mêmes indicateurs mais c'est en français. Donc le taux de natalité, nombre de naissances vivantes par an sur la population totale au milieu ou durant l'année multiplié par 1000. Le taux de mortalité, c'est le nombre de décès pendant un an ou durant une année sur la population totale au milieu de cette année. Donc j'ai parlé tout à l'heure de l'existence de différentes manières de calcul. Donc là, tout à l'heure, on parle de la population de l'année. Certains auteurs parlent de la population au milieu de l'année. Donc, il y a une certaine différence d'un auteur à un autre, mais on ne trouve pas beaucoup de différence au niveau du résultat, c'est-à-dire au niveau du calcul de l'indicateur en question. Le taux de fécondité, nombre de naissances vivantes au cours de l'année,
sur l'effectif des femmes en âge d'avoir des enfants, ce qu'on appelle la proportion de femmes en âge de procréation, c'est-à-dire l'âge qu'on a avancé tout à l'heure, 15, 45 ou 49 ans, ça dépend donc des auteurs, voire parfois des institutions, le taux est multiplié par 1000. Le taux d'accroissement démographique, démographie, donc nombre de naissances moins nombre de décès sur la population totale durant une année fois 1000, donc avec l'autre méthode, la deuxième méthode du calcul du taux d'accroissement démographique, donc qui est égal au taux de natalité moins le taux de mortalité multiplié par 1000. إذا كما يتضح من خلال طرق حساب بالجدول أو بالجدولين السالفي الذكر، فهذه المعدلات تعطى بالنسب الألفية وليس بالنسب المئوية، لكن يتم تحويلها إلى النسب المئوية، وكلها تكون مرتفعة بالدول المتخلفة لنفس الأسباب المبينة في الفقرات المقدمة في بداية المحور الرئيسي لهذا الفصل. لماذا تكون هذه المؤشرات مرتفعة في بلدان العالم الثالث؟ للأسباب التي أشار إليها الباحث الذي خدمنا مقتطفا من كتابه حول تخوف العالم المتقدم من العالم الثالث. إذن منها ما هو مرتبط بالمعتقدات الدينية، منها ما هو مرتبط بثقافة المجتمعات، منها ما هو مرتبط بالجانب الاقتصادي وما إلى ذلك، منها بعض الجوانب التي لها ارتباط بعدم الرغبة في تطبيق التوصيات تاع الأمم المتحدة من طرف بعض البلدان لاعتبارات غالبا ما تكون اعتبارات عقائدية أو ثقافية. وتكون هذه المعدلات منخفضة بالدول المتقدمة والغنية والمتحكمة في العوامل المسؤولة عن ارتفاع هذه المؤشرات، أي الخدمات الصحية وظروف العيش بصفة عامة، رغم أن هناك اختلاف بين الباحثين. جزء من هؤلاء الباحثين يقولون بأن تحسن الخدمات الصحية وظروف العيش يؤدي عادة إلى التقليل من الولادات، وبالتالي التحكم في الخصوبة والتقليل من الولادات، وبالتالي تقليل من إمكانية الوصول إلى انفجار ديموغرافي. وهناك باحثين آخرين يقولون بأن هناك بعض البلدان التي تحسنت فيها تلك الخدمات الصحية وظروف العيش لكنها لم تعطي نفس النتيجة، أي أنها لم تؤدي إلى التحكم في الولادات، بل على العكس استمرت الولادات بشكل طبيعي. وبالتالي وقع هناك لم يقع في البلدان المتخلفة ما وقع في البلدان العالم المتقدم. لم يكن هناك انتقال ديموغرافي بنفس الشيء كما سنلاحظ ذلك في نهاية هذه الحصة. إذا الجداول الموالية تعطينا أمثلة من بعض الدول حول هذه المؤشرات. وبالتالي إذا خدينا الجدول الخامس qui parle de la baisse de la mortalité dans certains pays du monde, on prend donc le tableau, donc deux périodes principales, c'est-à-dire avant 1945 قبل 1945 et un demi-siècle après 50 سنة فيما بعد يعني 1995 donc نهاية القرن العشرين. On constate au Portugal par exemple, avant 1945 le Portugal avait 100 pour 1000 par exemple comme taux de mortalité, ce qui est énorme. 100 pour 1000 c'est énorme. On a en France 50 pour 1000, ce qui est aussi important. La Suède 20 pour 1000, donc c'est en 1945. 50 ans après, on a en Finlande et au Japon moins de 4 pour 1000.
comme taux de mortalité. Donc une nette et grande amélioration en ce qui concerne ce taux de mortalité. Dans la majorité des autres pays développés, ce taux de mortalité se situe entre 4 et 8, ce qui est important. يعني ماذا؟ يعني أن نسبة الوفيات بالدول المتقدمة عرفت واحد النقلة نوعية كانت كتسجل فيها حتى ال100 في الألف 100 في الألف راهي 10%، نسبة جد كبيرة. 50 في الألف جد كبيرة، 20 كذلك. ولكن هذا الشيء في نهاية النصف الأول من القرن العشرين 1945. دونك 50 سنة فيما بعد، يعني في 1995 منتصف التسعينات تنشرفوا على نهاية القرن العشرين، إذا كان هناك تحول. بعض البلدان الرائدة بحال اليابان وفنلندا سجلوا 4%، وهذا الشيء جيد. 4% شيء جد مهم. ثم في غالبية الدول المتقدمة تلقوا فيهم هاد النسبة بين 4 و 8% بالدرجة الأولى. هناك كذلك معدل آخر ومؤشر آخر اللي هو مؤشر الخصوبة. عندنا un tableau donc dans lequel il y a les pays développés et les pays en voie de développement, ou les pays en développement, et on a les taux de fécondité dans les deux, chez les deux groupes de pays. Donc pour le taux de fécondité en Europe de l'Ouest et du Nord، معدل الخصوبة في أوروبا الغربية وأوروبا الشمالية، يعني جزء المتقدم من أوروبا. هنا في لي بيبا 1,5، donc ce que j'ai dit tout à l'heure، طفل واحد ونصف كمعدل، ce qui est très peu. On a en Autriche, Portugal 1,4, la Grèce 1,3, l'Italie et l'Espagne 1,2, la Belgique 1,6, l'Allemagne et la France 1,7, la Suède, la Finlande, le Royaume-Uni 1,7, le Danemark 1,8, l'Irlande 1,9. Donc tous ces pays-là ont un taux de fécondité inférieur à 2. قل من 2 الأطفال لكل امرأة في سن الإنجاب في هذه الدول تاع أوروبا الغربية وأوروبا الشمالية. لكن تنشوفوا بعض الاختلافات، تنشوفوا مثلا في بلجيك 1,6، في الألمان لا فرنسا 1,7، لا السويد لا فنلند الرويوم اني 1,7. يعني هذو هي الدول. هناك بعض الأسباب المفسرة لكونها تتوفر على هذه النسب هو تواجد جاليات أجنبية بهذه البلدان تاع أوروبا الغربية اللي ما زالت محافظة على أعداد، على معدل ولادات مرتفع، تكون ب4 ولا 5 مثلا عند هذه الجاليات، رغم أن السكان المحليين تكون عندهم السياسة تاع الابن الوحيد أو ابنين، لكن ملي تنظروا بالمتوسط وجود جاليات مهمة تكون التأثير، وبالتالي تتظهر هذاك التأثير على مستوى معدل الخصوبة العام المسجل بهذه البلدان. إذن هذه الإحصائيات تتهم نهاية القرن العشرين، يعني في 1997. إذا خدينا الإحصائيات تاع 2019 ولا 18 غادي نلقاو إحصائيات مغايرة للإحصائيات الحالية. ثم عندنا المجموعة الثانية من الدول اللي هي دول العالم الثالث، الإحصائيات ديالها في سنة 2000. عندنا المغرب 3,4، إذن automatiquement très plus important que les pays développés. Donc ça montre qu'il a encore un taux de fécondité relativement élevé. Mais lorsqu'on prend les autres pays, on constate que le Maroc, avec
par exemple le Brésil, sont les pays, et l'Argentine sont les pays qui ont le taux de fécondité le moins important dans le groupe des pays qui existent dans ce tableau. المغرب إلى جانب البرازيل والأرجنتين هما اللي عندهم هذا le taux inférieur. Pourquoi? Parce que dans les autres pays, le Mali 7 taux de fécondité 7 معدل الخصوبة تعطينا 7 في بلاد. يعني ماذا؟ يعني أن هناك نساء اللي عندهم 10 11 الأطفال وآخرين اللي عندهم 5 و6 و4 باش يعطينا معدل تاع 7. جد مرتفع. هنا نيجيريا 5,8, le Sénégal 5,7, l'Argentine, je l'ai dit, 2,6, le Brésil 2,4, le Paraguay 4,3, l'Arabie Saoudite 5,7, le Pakistan 5,6. هنا تاني في هذه الدول تنلقاو معدلات مرتفعة يمكن تفسيرها بالجوانب العقائدية أو الثقافية للبلدان بحال المملكة العربية السعودية أو الباكستان اللي لاعتبارات دينية تكون هناك عزوف عن اللجوء إلى وسائل منع الحمل التي تشجعها هيئة الأمم المتحدة أو البرامج هيئة الأمم المتحدة على المستوى الدولي فيما يتعلق بسياسات السكانية. ثم تنشوفوا الدول تاع أمريكا اللاتينية إلى جانب المغرب 2.6 2.4 و 3.4 أي بعض الدول التي انخرطت في السياسات السكانية المتبعة من طرف الأمم المتحدة والتي أدت إلى تراجع معدل الخصوبة في هذه البلدان لاعتبارات كثيرة ليس هناك وقت كافي للدخول في تجلياتها. إضافة إلى المؤشرات الديموغرافية السالفة ديك يتم اللجوء إلى حساب متوسط النمو السكاني لو تو دو كرواسونس و داكرواسمون ديموغرافيك موين، لأن يمكن نديرو معدل النمو السكاني بين سنة وسنة. إلا خدينا على مستوى الوطني المعدل النمو السكاني من إحصاء عام للسكان والسكنة إلى إحصاء عام بين 82 و 94 بين 94 و 2004 بين 2004 و 2014 هذا معدل بين سنتين. لكن يتم اللجوء كذلك إلى حساب معدل النمو السكاني المتوسط أو متوسط معدل النمو السكاني، يعني كل سنة من السنوات العشر يتعلق الأمر d'une période entre les deux recensements أو بالعدد بين العدد السنوات بين 2000 و 1995. من 5 سنوات تنحسبوا لها معدل النمو السكاني كمتوسط لكل سنة، وهو مؤشر مرتبط ليس فقط بوتيرة النمو السكاني، لأن بين سنة وسنة بين 1982 و 1994 هنا الزيادة بين هذه السنتين مرتبط بوتيرة النمو السكاني، ولكن المتوسط يأخذ بعين الاعتبار امتداد الزمن أو المدة الزمنية المعنية بين 2 سنوات، لكن قد تكون 5 سنين قد تكون 10 سنين أو 7 أو 3. Ça dépend donc des calculs voulus ou de l'objectif ciblé de l'étude en question. إذا هذا المتوسط غالبا ما يكون مرتفعا بالدول المتخلفة مقارنة بالدول المتقدمة كما يتضح من إحصائيات الأمم المتحدة في الجدول الموالي. إذا هذا الجدول يعطينا صورة فيها مقارنة معدل النمو السكاني يعني المتوسط السنوي بين الدول متقدمة وأخرى متخلفة لفترات زمنية مختلفة. دونك الفترات 1950 حتى 1955. إذا هنا بالبلدان المتقدمة كان متوسط
السنوي هو 1.3 وكان في البلدان المتخلفة هو 2. إذن plus important dans les pays sous-développés que dans les pays en voie de développement. 1960 كان 1.2 في الدول المتقدمة 2.3. 1970 1975 0.9 في الدول المتقدمة 2.4 في البلدان المتخلفة. في 1980 85 0.6 في الدول المتقدمة 2.6 بالدول المتخلفة. 1990 95 0.4 بالدول المتقدمة 2.2 بالدول المتخلفة. شنو هو التعليق الذي يمكن أن نقوم به على مستوى الإحصائيات؟ هو أن الدول المتقدمة مع مرور الزمان هناك تراجع لهذا المتوسط من الخمسينات 1.3، الستينات 1.2، السبعينات 0.9 كمعدل 0.6 0.4. وفي العكس وقع في الدول المتخلفة. لذلك قلت قبل قليل بأن تحسين الوضعية الصحية والاقتصادية لا يعني أوتوماتيكيا إمكانية الحد من النمو السكاني. الدليل على ذلك هو المتوسطات. إذا باش ما ولات ظروف العيش والظروف الصحية بصفة عامة في تقدم في هذه البلدان المتخلفة، إلا وتنشوفوا بأن بالعكس معدل النمو السكاني تيرتفع. انتقلنا من 2 ل 2.3 ل 2.4 ل 2.6 قبل أن يبدأ في التراجع في بداية التسعينيات لاعتبارات مرتبطة ببداية تطبيق سياسة الحد من النسل وانخراط مجموعة من بلدان العالم الثالث في السياسات السكانية المتبعة أو المتبنات من طرف برامج الأمم المتحدة بصفة عامة، وكذلك من طرف المنتظم الدولي بصفة عامة عبر الآليات الخاصة بالمؤسسات المالية كما سبق أن أشرت إليها قبل قليل. المؤسسات المالية الدولية والمؤسسات المانحة التي أصبحت تفرض مقابل الحصول على القروض تفرض اتباع سياسة معينة في ميدان السكان، وبالتالي بدأت النتائج تظهر في النصف الثاني في بداية التسعينيات فما فوق. Donc en se basant sur ces indicateurs, notamment les taux de natalité et de mortalité, les démographes ont construit un modèle appelé transition démographique. Généralement, il y distingue 3 phases principales comme on peut le constater du graphique. أشرت إليه قبل قليل، قلت بأن هذه المؤشرات تستعمل أولا لتبيان الوضعيات السكانية بالبلدان العالم متقدمة كانت أو متخلفة، ثم بعض الباحثين تيستعملوا بعض هذه المؤشرات بحال هذا لو تو دو مورتاليتي و لو تو دو ناتاليتي، معدل الولادات ومعدل الوفيات، في إنتاج هذا لو موديل دو ترانزيسيون ديموغرافيك، الانتقال الديموغرافي. Donc il est comme ça, on constate donc 3 graphiques, donc 3 courbes, pardon. Dans ce graphique, on constate donc 3 courbes. La première, donc c'est en vert le taux de natalité, puis en jaune c'est le taux de mortalité, puis en orange le taux d'accroissement naturel. إذا في هذا المبيان عندنا 3 المنحنيات. الأول بالأخضر اللي هو معدل الولادات، الثاني بالأصفر معدل الوفيات، الثالث برتقالي اللي هو النتيجة أو الحصيلة ديالهم بجوج معدل النمو الطبيعي السكاني الطبيعي كما أشرنا خلال طرق الحساب بالجداول السالفة الذكر.
Donc, on constate l'existence donc de deux phases importantes, mais trois régimes. Le régime ancien, donc vous pouvez constater du graphique, c'est là où il y a beaucoup de natalité, mais il y a beaucoup de mortalité, donc automatiquement le taux d'accroissement très faible. تزاد الناس بزاف، تيموتوا بزاف، تيبقى النتيجة ضعيفة. Puis il y a la phase 1, quand on parle de transition démographique, la phase 1, donc le taux de natalité, il continue d'être élevé، بقى على نفس الريتم. لماذا؟ لماذا؟ لأن هناك ظروف صحية اللي تحسنت، ظروف اجتماعية، ظروف اقتصادية اللي تحسنت، إذا معدل الولادات باقي مرتفع، ولكن معدل الوفيات بفضل التطبيب، بفضل الصحة، بفضل البنية الصحية تراجع معدل الوفيات، ما بقاوش الناس كيموتوا بزاف. إذا اش غادي يطرى لو تو داكرواسمون ديموغرافيك؟ في الاول تيتزادوا بزاف وتيموتوا بزاف، لو تو تيكون ضعيف. في المرحله الاولى من لا ترانزيسيون ديموغرافيك، ريجيم دو ترانزيسيون، فيها هذا لو ريجيم دو ترانزيسيون vous pouvez le constater du graphique، فيه جوج لي فاز. لا فاز 1 هو فاش تيبقى السكان او الولادات مرتفعه والتراجع تاع الوفيات، لأن هناك تحسن في ظروف العيش وفي الوسائل الصحية. هنا اش غيعطينا كنتيجة؟ غيعطينا ارتفاع في معدل النمو في لا فاز الأولى. دونك وهذا الشيء هو اللي وقع في الدول العالم الثالث، بقات معدل الزيادات الولادات مرتفع، تراجعوا عدد الوفيات لأن هناك دول تدخلت وحسنت المستوى تاع الخدمات الصحية ديالها، تم التقدم فيها وما إلى ذلك، وعطانا معدل ولادات مرتفع. الدول الأوروبية عرفت انتقال ديموغرافي معين. شنو هو؟ هو أنهما ماشي فقط معدل الولادات ما بقاش عندهم مرتفع، نو، بدا في التراجع. أي ماذا؟ أي أن ظروف العيش والتطبيب والصحة ما تستعملش فقط لتراجع الوفيات، بل تستعمل حتى في تراجع الولادات. إذا غيكون عندهم تراجع الولادات، لأن غيديروا سياسة تحديد النسل، غيطبقوا، غيستعملوا وسائل منع الحمل، غيستعملوا مجموعة من الوسائل اللي غادي تدي للتحكم في الولادات، غيكون تراجع، وغادي يكون معاه التراجع تاع معدل الوفيات، وبالتالي النتيجة ملي تتراجعوا بجوج تيكون هناك تراجع لمعدل النمو الديموغرافي. إذن هاد لا فاز دو ريجيم دو ترانزيسيون ديموغرافيك فيه جوج. فيه لا فاز الأولى هي اللي طرات في دول العالم الثالث، ولا فاز الثانية هي اللي طرات في دول العالم المتقدم. اللي غادي ينتج في نهاية المطاف على مستوى البلدان المتقدمة هو ان نوفو ريجيم. شنو هو ان نوفو ريجيم؟ هو ان هاد المعدلات الولادات ومعدل الوفيات غادي يتلائموا مع معدل النمو الديموغرافي، وغادي يكون واحد النوع تاع التقارب جدي. اي في بعض الاحيان اعطت في بعض الدول une stagnation donc de la population، واحد الاستقرار تاع الساكنه في هذه البلدان، بل التراجع ديالها في بعض الاحيان، وبالتالي اللجوء الى الهجره كوسيله لاعاده هذه الديناميه المرتبطه بالسكان.
Donc normalement, c'est ce qu'il y a dans ce graphique. Donc une première, ce que j'ai dit tout à l'heure, donc là, dans le commentaire donc, du graphique. Donc une première phase démographique qui correspond à la partie caractérisée par un fort taux de natalité et un taux de mortalité très élevé, donc qui nous donne un taux d'accroissement très faible. Une deuxième phase démographique dite intermédiaire aux phases de transition, au milieu du graphique, il est caractérisé par un taux de natalité très élevé et un taux de mortalité moins élevé, dû essentiellement au progrès dans le domaine de la médecine et de la santé. Cette situation se traduit par un taux d'accroissement démographique très élevé, notamment dans les pays développés. C'est le cas actuellement des pays en voie de développement. Et une troisième phase démographique, la dernière, elle est caractérisée par la maîtrise du taux de natalité, et par une mortalité minime, résultat, un taux d'accroissement très faible, voire même négatif, comme je l'ai dit tout à l'heure, dans certains pays. La majorité des pays développés se situent actuellement dans cette phase du graphique. Donc le même graphique, donc on s'arrête sur ce point et à la semaine ou à la séance plutôt prochaine.